نجرب الجيلي طب انا الصيني. هعمل بيه لاتيه. ايدك لا توحشك. بسم الله. صوت طلعت على دقنه. في ميه. القلب وقع ولا ايه؟ اوعى القلب يكون وقع. ايه الميه إيه؟ دي؟ طيب هو ده مش جيلي؟ ده شكل الجيلي بس مش عارف هو ليه في ميه كده من فوق. مش شامم اي حاجه. هو جيلي. بصوا هو جيلي اهو. جيلي اهو. انت بتعمل ايه؟ بطلع واحده يا حبيب قلب بابا اهي. بسم الله. حلو ده. بصوا في قلب جوه هطلعه. بس انا ما اطلعه لكم. ده القلب الصيني. ده اهو حط القلب كده اهو. نفس الشكل اهو. اه نفس الشكل. ما تعملهاش تاني بقى. ده حاجه هلاميه ملهاش اي طعم. ده ايه بقى؟ قلب. يا ده من حاسك هتقول خازوق ابن جنيه. خلاص بعد الفيديو. بعد ايه؟ بعد الفيديو. تدوق؟ مش عايز تاكل ليه؟ انا اكلت منه كتير. ده في ناتا دي كوكو. نجرب ده. بص يعني عشان بس يعني برضه هو مش خنزير تمام، بس هو يعني ضفادع بيبقى فيها الحته اللي بتبقى تحت دي. بس ضفادع عادي يعني. طب كيف انت يعني عاوز تبوظ شرع ربنا؟ تعال نجرب عصير العنب. حاسس ان ده مش عنب. ان شاء الله عنب. خلاص بقى. ايه ده؟ ايه الشيء ده؟ مرسوم بره ما هو ده مش عنب. خالص. ده مش عنب. انت ما دقتوش قبل كده؟ طيب خد يا حبيبي دوق. ده مش عنب. الله الله. بعدين في حاجه صاحيه. ايه الشيء ده؟ انا ما عنديش فكره ايه ده. ما ده مش عنب يا حبيبي والله. دي الايه؟ دي الايه؟ ما تقولش اي حاجه. بس حلو. ده حلو. حلو ايه؟ انت لو بتعمل لهم دعايه وهيدوك اسهم في الشركه مش تعمل كده. ده احلى واحد فيهم. بعد كده ده احلى واحد فيهم. ده احلى واحد فيهم. بعد كده الشاي بلبن. هو الجيلي رقم 4 وده رقم 5. بالله عليك ده مش ناتا دي كوكو. اصلا لو مش كده هيبقى حاجه ثانيه، ودي مصيبه. بالنسبه لي ده نمره 1 2 3 4 وممكن اصلا نكتفي بواحد 2. واحد اتنين بس. الحاجات القذره دي ما تجيبهاش عشان خلاص جبناها مكانك. جبناها مكانك يا عم. لا ما تجيبهاش. في كمان صراصير. اقفل بقى. تعالى.